حديث كبير، زي بنتكلم على جيش واحد وحركات مسلحة ودعم سريع. هل حيتم التعاون مع الدعم السريع زي ما بيتم التعاون مع الحركات المسلحة؟ كيف حتكون طبيعة العلاقة في المرحلة الجاية؟ لا، بيتم التعامل مع أولا الدعم السريع هو بنص القانون، هو قوة نظامية منشأة بقانون تتبع للقائد العام للقوات المسلحة وتعمل لدعم ومساندة القوات المسلحة. ده التوصيف اللي قامت به القوة بتاعت الدعم السريع من أساسه، ونفس هذا التوصيف نصت عليه الوثيقة الدستورية بعد ثورة ديسمبر المجيد. ولا زال هنا التعامل بنفس الطريقة. وفي اتفاق السلام إذا كان بيتحدث في الترتيبات الأمنية عن استيعاب المقاتلين، بيتحدث عن استيعابهم في القوات المسلحة، في الشرطة الموحدة، في الجهاز، في الدعم السريع. وإذا كان في الفقرة اللي بتتحدث عن قوات حماية المدنيين برضو قال تتكون من القوات المسلحة وقوات الدعم السريع والشرطة وقوات حركات الكفاح المسلحة. فهي قوة منشأة بقانون تتبع للقائد العام، تعمل الآن لقانونه وتعمل في إطار دعم القوات المسلحة. ما حيطرأ أي تغيير عليها في المرحلة القادمة بنص الوثيقة والقانون ده. ما بتعامل كالحركات المسلحة. الحركات المسلحة